النبي صلى الله عليه وسلم يقول من قال حين يصبح اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر يقولها ثلاثة على المرات اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر فقد أدى شكر الله على النهار وإذا أمسى فقال ثلاث مرات اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر فقد أدت شكر الليلة بحال هذلي لحظة شكرنا الله على الليلة كل أحطان أصبح واللي يقول الحمد لله زيد فقد أدى شكره على النعمة واللي قال هالمرة الثانية له الأجر مرتين واللي قال هالثالثة غفر الله له ما تقدم من ذنبه إن الله يحب من عبده إذا أكل الأكلة أن يحمد الله عليها وإذا شرب الشربة أن يحمد الله عليها فمن حمد الله بعد الطعام مرة أدى شكر الله على نعمة الغذاء فإذا حمد الله مرة أخرى على نفس الطعام أعطي الأجر مرتين وإذا ثلث بالثناء والحمد على الله على نفس النعمة نعمة غفر الله له ما تقدم من ذنبه ورب رب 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 اللي يكون يقول اللهم الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة يغفر الله لما تقدم من ذنبه الحمد لله الذي يطعمني هذا من غير حول مني ولا قوة ولا البس الحمد لله الذي كساني هذا من غير حول مني ولا قوة لا أقول لا شرب أقول لي شرب بسم الله بسم الله بسم الله الحمد لله الذي سقانيه عذبا فراطا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوب يا الله الحمد لله الحمد لله دائما الحمد لله لأن الحمادين يدخلون جنة بغير حساب دائما حمز يدرب هذا شكر الله باللسان